وهنا صراع الحياة يا جماعة بين الأسد والبقر الوحشي. شوف هنا بتدافع عن نفسها عشان ما تموتش، وهو برضو بيدافع عن نفسه عشان ما يموتش من الجوع. شوف بقى الفرار من الموت. شوف البقرة هنا بتعمل ايه. شوف هو كده مسكها من بقها، سيطر من بقها وفك الأسد قوي جدا يا جماعة. وهنا طبعا قطيع الأسد كله جاي هربان من موت الجوع. هو شوف كله منهمك على الأكل ازاي. شوف وهي لسه فيها الروح. البقرة الوحشية دي لسه فيها الروح، بس شايلة وزن تقيل. ولو وزنها خفيف شوية شوف نطرت كله ازاي. وهنا انت السبب بقى. تعال حطت القرن بتاعها. شوف فين. شوف اهي. خلاص الأسد خلاص. المفاجأة الصياد بقى فريسة وكله منهمك. بس هيعملوا ايه؟ هو بيفر من الموت. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.